بني بني، ماذا بك؟ جليس الظلام، قليل الكلام، لا أكل ولا شراب. لماذا يا بني اخترت هذا العذاب؟ حقيقة يا أبتي، إني أفكر كثيرا في الماضي وأندم فيه على كل ما ولى، وتارة أحمل في خاطري آلاما وخوفا من الغد إذا حل. يا بني، ما كل هذا؟ لماذا تتعب نفسك بالتفكير في الماضي الذي ربما لن يعاد، وأكيد أنه لن يعاد، وتفكر في الغد أيضا الذي ربما تكون فيه من بين الناس خارج التعداد؟ فالآن يا بني، الآن هو كل ما تملكه من هذا الزمان. أرجوك يا بني. صحيح ما قلته يا أبتي، كلامك مقبول ومعقول، لكن أريد أن أسألك، من أين لك هذه الفكرة؟ جاءتني يا بني هذه الفكرة من كتاب قوة الآن، وبه قررت أن أودع الأحزان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الأكاديميون الأعزاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. موضوعنا بالتحديد كتاب قوة الآن دليل التنوير الروحي. هو كتاب للكاتب إيكهارت تول، متحدث وكاتب ألماني المولد وكندي الموطن. ولد في 16 من فبراير من سنة 48 900 وألف. له أكثر من 40 مؤلفا في مختلف المجالات. في سن 29 حدث تطور كبير في حياته من خلال تجربته التي عاشها، والتي كانت نقطة التحول في حياته. ومن نتائج هذه التجربة خرج لنا هذا الكتاب الذي نشر في أواخر التسعينات. أوصت به مقدمة البرامج المشهورة أوبرا وينفري، وصرحت أيضا المغنية المشهورة كاتي بيري بأنه كان مصدر إلهام لها لكتابة أغنيتها هذه اللحظة، وهي أغنية من ألبومها المنشور لسنة 2013. بعد أن سمعت الكتاب الصوتي لقوة الآن، تمت ترجمة هذا الكتاب إلى 33 لغة، ومنها اللغة العربية. واستنادا إلى بيانات عام 2009 فقد تم بيع 3 ملايين نسخة في أمريكا الشمالية وحدها. يساعد هذا الكتاب على التخلص من الأفكار السلبية التي تنغص حياتنا، حتى نستمتع باللحظة الحالية دون التفكير في المستقبل أو الماضي. يرى إيكهارت تول بأن أكبر مشكلة تواجه الإنسان هو أنه لا يعيش الحاضر. فالإنسان إما أن يفكر في الماضي أو في المستقبل، مما يمنع عليه عيش اللحظة. فكرة أن تعيش اللحظة هي ببساطة قوة الآن. إذن لا حاجة لبقية الكلام، لكن سيداتي سادتي، يجب فهم بعض المفاهيم للوصول إلى هذه المرحلة المهمة. أولها، أنت لست عقلك، المطابقة مع العقل. يرى الكاتب بأن المطابقة مع العقل هي المشكلة الأساسية للبشر، فيعتقد الإنسان بأنه هو عقله، لكن العقل هو مجرد وسيلة لجمع البيانات وتخزينها في الذاكرة، ومن ثم تتحول لأفعال وأوامر من المفترض أن تحدث في الحاضر فقط، لكن الإنسان يستعملها ليفكر في الماضي والمستقبل، فيكون حاضرا جسديا وغائبا ذهنيا. ويتطرق الكاتب أيضا إلى مشكلة المطابقة مع الأحاسيس، فالإنسان يعتقد أيضا بأنه أحاسيسه، وهذه أيضا من أكبر المشاكل التي يعاني منها البشر. فالإحساس هو انعكاس العقل على الجسد. ويقول الكاتب هنا بأن العقل والوقت لا ينفصلان. إن التفكير في اللحظة الحالية فقط دون التفكير في الماضي أو المستقبل فكرة غريبة على الإنسان، فالعقل مرتبط دائما بالوقت. وأنت تشاهد هذا الفيديو الآن، ربما تفكر في الوجبة التي ستأكلها بعد دقائق، أو في مشكلة واجهتك في الماضي. لو سألت
قطة أو كلبا أو أي حيوان آخر على سبيل المثال. ما الوقت الآن؟ غالبا سيستغرب من السؤال، فهو ليس لديه العقل الذي يجعله يفكر في الماضي أو المستقبل. ويرى الكاتب هنا بأن الزمن الحقيقي هو اللحظة الحاضرة، أي قوة الآن. كيف تتخلص من الوقت الوهمي؟ يسمي الكاتب الزمن الوهمي بالزمن النفسي، والزمن الحقيقي بساعة الزمن. لتتخلص من الزمن الوهمي عليك القيام بثلاثة أشياء مهمة. أولا، تقبل الآن. فمثلا يمكن أن تكون لديك مشكلة، لكن الآن أنت تشاهدني في هذا الفيديو، بمعنى أن المشكلة غير موجودة الآن. أنا وأنت أو أنت نحن فقط الموجودان الآن. ثانيهما الاستخدام الأمثل للوقت. افترض عزيزتي عزيزي الأكاديمي بأن لديك امتحان غدا، فأفضل ما يمكنك فعله هو الدراسة، بدلا من أن تلوم نفسك على عدم دراستك قبل يومين أو يوم. ثالثهما غير فكرتك عن الوقت، بدلا من الحزن على الماضي انظر له على أنه درس تتعلم منه، وبدلا من كونك مهموما بالمستقبل افهم بأن اللحظة الحاضرة هي التي ستوصلك إلى هدفك. وأكيد عزيزي المشاهد بعد ثالثها يليها رابعها التنوير. الحل الأمثل لمشكلة الألم النفسي هي مرحلة يسميها الكاتب التنوير. كيف تصل إلى مرحلة التنوير؟ للوصول إلى مرحلة التنوير يجب التغلب على 3 أشياء أيضا مهمة: جسم الألم، الأنا وإدمان التفكير. جسم الألم the pain body. إن الألم يتحول إلى جسم داخلك يسميه الكاتب جسم الألم. يتكون نتيجة ألم نفسي أو ذكرى مؤلمة من الماضي. الإنسان الذي يعيش دائما في الماضي يتكون لديه ألم نفسي، فيعيش جسم الألم بداخله، فيكبر ويكبر مع الوقت ويمنعه من السعادة في حياته. الأنا، الإيجو. ما دفع الكاتب لتأليف هذا الكتاب قوة الآن هو أنه كان لديه ميول انتحاري، وكان يقول: أنا لست قادرا على تحمل نفسي بعد الآن. وهنا وجد شيئا مهما، بأنه قد قسم شخصيته إلى قسمين: أنا ونفسي. فبدأ يفكر أيهما هو، أنا أو نفسي. وهنا بدأ التفكير بفكرة الأنا. الأنا هي الجزء الذي بداخلك، وهي ما يحدد صورة أهميتك وقدرتك في الحياة، وهذه الصورة هي التي تحدد كيف نتعامل وكيف نتصرف. الأنا هي ما يجعلك تحب السيطرة ومهووسا بصورتك أمام الناس. يقول الكاتب أن الأنا هي التي تخلق الدراما في حياتك. Ego creates drama. هي التي تحسسك بمشاعر مختلفة، كإحساسك بالذنب اتجاه نفسك أو لوم نفسك على أشياء من الماضي. الأنا هي التي تغذي جسم الألم، فتجعلك دائم التفكير في الماضي. إذن كيف تتخلص من الأنا؟ للتغلب على الأنا عليك القيام هذه المرة بشيئين مهمين. أولا، انتبه لفكرة الأنا. عليك أن تعرف بأنها عدوك الحقيقي، فهي ما يمنعك من الوصول إلى السعادة. ثانيا، لا تفكر برأي الناس بك. تفكيرك برأي الناس بك يزيد من فكرة الأنا، وبالتالي تزيد من جسم الألم بداخلك، مما يؤدي إلى تعاستك. إدمان التفكير. يقسم كتاب قوة الآن العقل إلى قسمين. العقل الواعي هو العقل الذي يفكر بحرية ويكون واعيا لكل ما يفكر به، والعقل اللاواعي هو العقل الذي يتعامل مع المعلومات والذكريات المخزنة على مر السنين. على سبيل المثال، الشخص الذي يتعلم السياقة فإنه يكون مركزا بكل ما يفعله، أي يشغل عقله الواعي. لكن مع الوقت
يتمكن من السياقة بشكل بديهي دون أن يركز أو يفكر، وهذا ما يحدث مع التفكير. فإذا بكثرة التفكير فإنك تنقل الأفكار إلى العقل اللاواعي فتصل إلى مرحلة إدمان التفكير. إذا كيف سنتخلص من إدمان التفكير؟ أولا، ذكر نفسك بأن تكون واعيا باللحظة التي تعيشها، بأن تبقي معك دائما ما يساعدك على التركيز في اللحظة، كأي شيء تضعه في محفظتك أو في سيارتك. ثانيا، عندما تشعر بأنك تفكر في أشياء كثيرة من دون وعي، اسأل نفسك هذا السؤال: ما الفكرة القادمة التي سأفكر بها؟ هذا السؤال يعطيك ما يسميه الكاتب المسافة الزمنية، وهي ما يجعلك تنتقل من العقل اللاواعي إلى العقل الواعي، فتكون إذن أكثر وعيا بالفكرة التي تراودك. ثالثا، استمع لجسدك. على سبيل المثال، لو شعرت بالعطش يجب أن تلبي نداء جسمك وتشرب الماء. يقول الكاتب بأنه كلما ركزت أكثر على رسائل جسمك كلما صرت أكثر وعيا. رابعا، راقب المفكر. كل منا لديه شيء داخله، صوت داخلي يتكلم دائما ويفكر بأفكار كثيرة جدا، فمن الصعب عليك أن توقف تفكيرك تماما. فحاول ألا تتفاعل مع هذه الأفكار، ولكن كن مدركا لذلك الصوت الداخلي، فعدم تفاعلك معه يجعلك واعيا. خامسا، الانتظار النشط. الانتظار النشط يعني أن تنفصل عن عقلك وتفكيرك وتركز في كل ما تفعله، كأن تركز على خطواتك أثناء مشيك والأشياء التي تمر بها. يمكن تلخيص هذا الكتاب في جملة: عيش اللحظة. في النهاية أيها الأكاديميون الأعزاء، أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد نال إعجابكم، وأدعو ممن قرأ منكم هذا الكتاب ليعطينا المزيد من الأفكار والآراء. في انتظار التعليقات. دمتم في رعاية الله.